السلام عليكم، مرحبا بكم عاوتاني في فيديو اخر. اليوم دائما متابعه للاحداث وشنو طاري دابا في الرجاء. الحمد لله على كل حال. كما عرفنا جميعا من بزاف ديال المنابر وبزاف ديال المصادر انه حتى محمد جواب اللي هو كان خيار مدافع اوسط ما بقاش في الحسابات ديال النادي، يعني انهم بكل بساطة ما قدروش يتوصلوا معاه الاتفاق، وغالبا غالبا غالبا يكون على الشروط المالية. هادشي كيخلينا نفكروا في حاجة اخرى من غير داكشي اللي هضرنا عليه في الفيديو الاخر، ديال اننا راه معطلين واننا باقي عندنا الخصاص، وانه راه حاليا شكون اللي كاين في الفرقة؟ كاين الحرار، كاين مقدم، كاين plus ou moins مشخشخ، بولكسوت، عملود، برقوق ونفاتي. هادو هما اللي كاينين دابا حاليا في الفرقه. يعني باقي حتى ال10 titulaires باقي ما عندكش، axe central و قنديل الا كنتي جبتيه معول عليه اساسي فراه تا هو غادي تزاد اللائحة وغيخصك remplaçant ديالو. واش غتخلي الخماس ولا غتجيب واحد اخر وتبيع خماس؟ خصك عاوتاني خصك axe central لانه عندك غير مقدم بوحدو. غادي تضطر ملي ما غتلقاش غادي تضطر تخلي بانون لانه الخيار الافضل عندك اللي هو خفيفي فرطتي فيه. بزاف ديال الروينه، وهذا نتيجة لنقص الخبرة وتخرج العينين وكثرة الهضرة الخاويه، والناس اللي كتجي كتبقى تخطب عندنا دوك الخطابات ديال فهمتي، حنا كنشوفوا فيكم من الفوق، حنا مسيرين، حنا ناس اللي عندنا des postes، عندنا un certain statut، وغنجيو غنشوفوا في الجمهور ديال الرجاء على اساس انه واحد الجمهور اللي ما كيفهم والو، alors que راه نتوما اللي ما كتفهموا والو. كتحسبوا راسكم des seniors وانتم ماشي حتى des juniors. نتوما باقيين خصكم دوزو stage في التسيير ويكون non rémunéré، ما غاتاخذوا عليه حتى شي عائدات باش يلاه تعلموا ابجديه التسيير. لانه ملي كنبغي نسير واحد الفرقه، ندوي غير على la période ديال الميركاتو بوحدها قبل ما ندخل، فانا كنحضر راسي، وملي كنحضر راسي سواء بالخليه التقنية اللي غادي تكون معايا، الخلية الرياضيه، les targets ديالي، شكون هما الاهداف، شكون هما اللاعبين اللي غادي نجيب، اشنا هي الاسس اللي غادي نخدم عليها. نتوما نعستو، خسرتو في الخروق، نتو الصباح قلتو غنديرو التشبيب، alors que التشبيب واش حنا اصلا ال marché ديالو كاين؟ يعني ملي غنبغيو نديرو التشبيب يعني انه مثلا البطولة المغربية غتكون كتضمن ليا على الاقل غتكون كتضمن ليا واحد 70% اللي انها compatible باش انني نجيب منها لعابه. ال marché ديال المغرب ما فيهش، ال marché ديال البطولة الوطنية ما فيهش. المشروع ديال التشبيب كان خصكم تجيبوا المدير الرياضي في شهر 1. علاش؟ باش يدير l'étude de marché ويعرف البطولة كيفاش دايره، لانه الا بغيتو التشبيب ف sûrement غادي تاخذوا نسبه كبيرة من البطولة وغيبقاو لكم جوج، ثلاثه، اربعة maximum اللي غادي نجيبوهم من برا. نتوما بقيتو ناعسين ونتو كتكذبوا على عباد الله على اساس انه ديك اللعبة ديال راه حنا راه ما غنبداو العام الجديد حتى نكونوا بدينا الخدمة في العام اللي فات قبل ما يسالي القديم، وحنا دابا راه كذبتوا علينا حنا كجمهور، قلتوا لنا راه les signatures صافي راه حنا في المراحل الاخيرة ديالهم، غادي تسالي البطوله، غير يرجعوا اللعابه les entraînements غادي نبداو نحطوا les signatures. ما درتو حتى حاجة من هذا الشيء. المدير الرياضي اللي جبتوه كان خصكم تجيبوه في شهر 1 باش يدير étude de marché ويعرف ديك الساعة اشنا هما les critères. ماشي نتوما اللي غادي تقولوا ليه لا بغينا نديروا التشبيب. لا، ملي غادي يجي هو غادي يدير étude de marché على البطولة وغيشوف معدل السن فيها وغيشوف غيدير المقارنة مع معدل الخبرة وغادي يدير مقارنة مع المعدل ديال القوة والضعف ديال الفراقي وديال اللاعبين في البطولة المغربيه، باش هو غادي يعطيكم السياسة اللي غادي تنجح. ماشي ضروري انني غادي ندير تشبيب، نقدر ندير مثلا غير كل عام نطلع لعاب جوج من الدراري الصغار، وحاليا عندي جوج ديال les options اللي هما فرطتو نتوما اصلا، دقدقتو المشخشخ، ودابا عندنا ايكيز اللي العام اللي فات كان كياكل في العصا هكاك، ما درنا والو، كون غير دخلنا واستفدنا منه، خدا ماتشات في رجليه. وعندكم دابا الفتح، وكاين عاوتاني لعاب اخرين اللي معولين انكم تجيبوهم. هادو هما اللي كانوا يقدروا يكونوا des options انكم تدخلوهم، ولكن الاساس كان خصكم ديروا. كان خصكم توجدوا les critères ديال les recrutements على حسب اشنو كاين في السوق وانا اشنو باغي، وكان كنلاقي ما بين العامل الاول والعامل الثاني باش كنحدد واحد السياسة ديال الانتداب. حاليا اشنو واش بغيتو؟ كما قال قبيلة كنهضر مع واحد الدري ويقول لي راه كيتسناو وقيلا بو كوبارسي، باغيين يجيبوا كوبارسي هو اللي خدام ليهم السياسة ديالهم. نتوما دابا باقيين حاصلين في les 11 titulaires، ما كملتوهمش. Le banc touche ما عرفتش باش باغيين تكملوه. عندكم مسابقات محليه ومسابقه افريقيه، باقيين لحد الان ما سينيتو حتى شي حاجه. كانوا عندكم لاعبين وخرجوا من السباق. موهوب كنشوفوا اليوم بانه من بعد الاخبار اللي كانت خرجت على انه كاين مفاوضات للاستفادة منه بنظام الاعارة ومع تحمل المنحة ديالو ولا مع ال salaire ديالو من الفرق الاخرى، وحنا نستافدوا منه مجانا مع option d'achat في العام الجاي. شوية محمد جواب حتى هو كنتو باغيين تجيبوه من فالادوليد وفي الاخر ما تفاهمتوش معاه وغالبا ما بغيتوش تحطوا الفلوس عليها. حاليا باقا الصفقة ديال الدحماني معلقه، باقا حتى شي حاجة ما تكونفيرماش فيها. donc بزاف ديال التخربيق وديال العشوائيه. باقيين لحد الان عندكم الوجه باش انكم تكذبوا على الجمهور ديال الرجاء، وباقي فيكم قصوحيه الوجه ديال انكم زعما راكم ضابطين الامور وكتعرفوا ديروا داكشي اللي كديروا وراكم زعما كلشي هو هذاك، وانتم راه ما كتعرفوا ديروا حتى وزه، غير تخرج العينين والسنطيحه صافي وراكم غاديين. وحنا غاديين الحمد لله. دابا راه حنا غاديين في نفس السيناريو ديال العام اللي فات. normalement شهر 8، دابا اليوم 3 في شهر 8، كان خصنا على الاقل الا تعطلنا كانت خص تبقى لنا سيمانه في المعسكر الخارجي، نكونوا حنا déjà بدينا معسكر خارجي وباقى لنا فيه واحد السيمانة حتى 5 ايام، ونقدروا مثلا نرجعوا بالجمعة والسبت والحد عطله باش بنادم يرتاح من الطيارة ومن داكشي، والاثنين عاوتاني نبداو المعسكر المحلي. شوف فين غادي، شوف نتوما فين بروغرامينو، اكادير، افران، العالم الله فين. ولكن نتوما هادشي كامل ما عندكمش، هادشي كامل ما كتفكروش فيه. علاش؟ لانكم ناس لا تفقهون شيئا في التسيير الرياضي. الناس اللي كنحاول نختار الكلمات باش ما نتسماش كنقدح، ولكن بين قوسين اغبياء تسييريا وغير مؤهلين تسييريا من ناحية التسيير الرياضي. donc نتوما كت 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 كتسنطحوا فينا عين بين باش انكم في الاخر تزيرونا مع الوقت وتزيرونا مع نهاية الميركاتو، مع بداية المسابقات. الحمد لله بعدا اللي تعفينا من الدور الاول من الدور التمهيدي ديال الكاف، ما بقيناش غادي، ربما اللائحة غادا تحط حتى من وراء 20 غشت. باقي لحد الان ما كاينه حتى شي حاجة اللي confirmée، ولكن راكم غاديين عاوتاني كتعاودوا في نفس القصة ديال العام اللي فات باش في الاخر تجيبوا لنا الخطيات. كتعتبروا راسكم مسيرين واعرين، وفي الاخر راه قدفوا لكم قيامه ديال اللعابه داك العام، لا في الصيف لا في الشتاء. شدوكم محطوكم مزيان، صرفوا فيكم خنشه ديال اللعابه، صدقوا منهم جوج، عملود وبرقوق وقيلا هما اللي صدقوا صافي. اما الشيء الاخر ما كاين والو. المحنة الزايدة خلاتكم انكم حنايا في امس الحاجة لظهير ايسر، وحق لا ما نخسروش العلاقات مع النادي المكناسي وما نفعلوش الشرط الجزائي. واش انت خدام مع النادي المكناسي ولا خدام معنا حنايا اللي حنا مثلا ضيعنا البطولة على 3 points، وضيعنا البطولة بسبب التخربيق اللي كانوا عندنا في les postes؟ ربما لو اننا سينينا القنديل وجبناه بداك la clause ديالو، ديك 80 مليون داك العام، كنا ربما اننا نتفاداو شي اخطاء اللي كانوا ربما يكسبونا نقيطات، ولكن نتوما لا. وزدتوها دابا جايين باغيين تغمقوا عندنا، تقولوا لنا لا حكا المدير الرياضي هو اللي جابو من لا، ماشي المدير الرياضي هو اللي جابو. ما تكذبوش عندنا حيت حتى واحد ما غيتيق هاد الهضرة هادي، حيت نتوما هاد اللعابه هادو كنتو حاطين عليهم العين العام اللي فات، زيداني وقنديل كنتو باغينهم العام اللي فات قبل ما تجيبوا المدير الرياضي ديالكم، وحيت عندهم clause فيها 600 ريال وواحد فيها 1600 صافي وجبتوهم وحطيتوهم في الراجا. دابا اما باش تقول لي مدير رياضي، لا، ولحد الان ما كاين حتى شي حاجه. طالقين علينا باللجنه السريه، ما اللجنة السريه، وفي الاخر ما كاين لا سرية لا والو، كاينه تخرج العينين وتسنطيح. واش نقولوا لكم؟ ما نقولوش لكم الله يرحم الوالدين، وما حيت الا ما قلناهاش صافي كنقصدوا بها العكس ديالها، وحشومه حشومه نقولوا لكم مثلا الله يرحم لكم والديكم، عيب عيب وحشومه، حيت نتوما ما بغيتوش تراعيو لراسكم، ما بغيتوش تحشموا وما بغيتوش تقضيو الامور كيف ما خاصها تقضى. Donc لا لا شكرا ولا هنيئا لكم بما تفعلون. نتمناو انه الساعات القليلة القادمه، لانه واخا تسينيو ثلاثة اللعابه دابا في هاد اليومين اللي جايه، واخا تسينيو ثلاثة اللعابه ويكونوا confirmés، راه حنا déjà معطلين. Donc هادشي ما غيصلح والو دابا. دابا ما بقات حتى شي حاجة غادا تصلح، حنا déjà en retard. المعسكر باقي ما بداش. المعسكر المحلي العالم الله واش نتوما اصلا مبروغرامينو ولا ما بروغرامينوش. ما خرجتوش كونفيرميتو المعسكر ديال الصبليون شحال غادا تكون فيه، واش فعلا 10 ايام او لا فعلا 3 ايام وفيها ماتش، يعني غتمشي غتريح غتلعب ماتش غتريح غتجي صافي. هذا زعما راه مشينا برا، فهمتي؟ ربما انا نريح ناخذ congé ديال سيمانه ونقدر عادي نقطع ticket في Ryanair ونمشي نطلع لماربيه وندوز فيها 4 ايام 5 ايام ونجي ونتسمى انا درت معسكر عليكم نتوما. والحمد لله، الحمد لله على كل حال. ابتلانا الله بكم، الله يفك بلانا على بلاكم، والله الله يفكنا منكم، الله يفكنا منكم. هذا هو اخر ما كاين. نتمناو انه تكون شي حاجة وتسرع الوتيره باش اننا نداركوا الموقف ونحدوا من الخسائر اللي حنا فيها دابا، ونتمناو خير ان شاء الله لهذه الفرقة هذه. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر الا كانت شي حاجة جديدة ولا كانت شي حاجة اللي كتستحق اننا نديروا عليها فيديو. كيف ما ديما ديما رجاء، الله يعلي الدرجه، صلاتكم قرايتكم وخدمتكم الدراري، ما تنساوش هادشي. الرجاء وكره راه كتبقى غير شي حاجة اللي زايده، ما ديروهاش هي الاساس ديالكم في حياتكم. تهلاو.